طيب احنا خلصنا التشيلرز according للتايب بتاع الكمبريسور. هنبدأ دلوقتي نشوف التشيلرز وتصنيفاتها according للكولينج ميثود. زي ما قلنا احنا عندنا نوعين، الاير كولد كوندنسر والووتر كولد كوندنسر. الكوندنسر بتاعي بيتبرد بالهواء او بيتبرد بالميه. طيب وقلنا ان الاير كولد كوندنسر الاير كولد كوندنسر بستخدم معاه يا اما سكرو او سكرول كومبريسور. فبالتالي انا عندي ليميت عند 500 طن نومينال، ما اقدرش استخدم ازيد من كده في الاير كولد كوندنسر. طيب الاير كولد كوندنسر بيبقى او الاير كولد تشيلر بيبقى شغال ازاي؟ بيبقى الكوندنسر بتاعي هنا واقف كده، والهواء بتاعي بيخش من جوه، يبتدي المروحة اللي فوق دي او اللي هي ظاهرة عندي تحت هنا تبدأ الهواء يعدي عليها، يبدأ يبرد الكوندنسر بتاعي. دايرة التبريد هي في الاتنين تشيلرز، مفيش فرق كبير، بس هنا الفرق بتاعي في طريقة تبريد الكوندنسر بتاعي، ان انا هنا بعمل له تبريد بتاعي عن طريق المراوح البروبيلر اللي هي بتبقى موجودة فوق، وهي اللي بتسحب لي الهيت وبترميه في الجو. طيب طبعا كل ما كان فرق درجات الحرارة كويس، يعني كل ما كان الجو اللي انا فيه مش حر قوي، فبالتالي كل ده بيزود لي الهيت ترانسفير وبيقلل لي الديبريشيشن اللي بيحصل في الكباستي بتاعة الاير كولد كوندنسر بتاعي. وكل ما درجة الحرارة دي زادت زي في الحاجات بتاعة الخليج والحاجات دي، كل ما الكمبريسور كان السايز بتاعه بيبقى اقل عندي من النومينال اللي موجود. يعني لو نومينال 500 هتلاقيني انا ما اقدرش اوصل الا 400 او حاجه زي كده. طيب ده الشكل بتاعي هو، الايفابوريتور بتاعي بيبقى تحت، بيبدا يطلع لي الفيبر اللي موجود عندي بعد ما بيبقى تشبع وبيبقى درجه حرارته، بعد ما سحب الحراره من، بعد ما ادى السقوعيه او خد الحراره من اللي تشيلد ووتر اللي راجع وسقعه وطلعه من الناحيه التانية، بيبتدي هو الفيبر ده يتحول على الكمبريسور اللي هو بيبقى في الاغلب سكرو. وبعد كده بيبدأ الكمبريسور ده ياخد الفيبر ده بعد ما ضغطه يطلعه ضغط الكوندنسر، يعدي على الكوندنسر اللي بيبقى عليه فانز بتطلع الهيت جنريشن ده تطلعه بره، وبعد كده يرجع تاني. طبعا لو كان في الفلتر ده طبعا بينظف لو كان في اي حاجه في الفريون، بعد كده يخش على الاكسبانشن فالف اللي بيرجعه تاني لضغط الايفابوريتور وترجع القصه تاني من الاول. طيب خلينا نشوف الفيديو ده كده بيوضح لي الشكل بتاع عمل الاير كولد تشيلر. ده شكل اير كولد تشيلر اهي، دي المراوح فوق، ده الايفابوريتور بتاعي، وهنا ده الكوندنسر، وده الكمبريسور زي ما هنشوف كمان شويه. ده هيليكال روتري اللي هو سكرو يعني. تمام، ده شكل اهو الكوندنسر، دي الحاجات بتاعه الكوندنسر. تمام، ده الايفابوريتور بتاعي، وده مدخل التشيلد ووتر. هنا طالع عندي لو بريشر لو تمبريتشر ريفريجرانت فيبر، يبدأ يدخل على الكمبريسور بتاعي. الكمبريسور بيضغطه زي ما وضحنا في الفيديوهات اللي فاتت، وبعد كده الفيبر ده بيبدأ يتخش يتوزع على الكوندنسر. دي الهيدرز بتاعت الكوندنسر، وبعد كده هيبدأ يتوزع على كامل الكوندنسرز اللي موجود. بعد كده المراوح اللي فوق دي هتشتغل تطرد لي الحرارة دي اللي فوق في الجو. الهواء طبعا بيخش من هنا زي ما احنا شايفين. بعد كده بيرجع عندي الفيبر بتاعي يخش على الاكسبانشن ديفايس، وبعد كده يرجع تاني على الايفابوريتور اللي بيبدأ ينقل الحرارة بتاعته او يسحب الحرارة من اللي تشيلد ووتر اللي داخل عليه. دي مواسير اللي تشيلد ووتر. ده الداخل سخن، وبعد كده بيبدأ يترانسفير مع اللي جوه ويبدأ يطلع هنا ساقع. بعد كده يرجع تاني الفيبر بعد ما سخن على طيب هحتاج عندي حاجة مهمة جدا اعرفها في الاير كولد تشيلر، ان انا محتاج اعرف المساحات اللي المفروض ما يبقاش فيها اي عوائق للهواء اللي داخل.
ان احنا زي ما احنا شفنا الهواء هو عامل مهم جدا في التبريد بتاعه، فبالتالي لازم ما احطش اي عوائق. فمثلا الكتالوج ده بيقول لي ان انا مثلا على الجنب ده محتاج متر، وهنا متر، ومن الجنب ده برضو متر، ولو ما بينهم الاتنين بستخدمهم هحتاج متر ونص على الأقل. طبعا الدايمنشنز والحاجات دي بتختلف من نوع كومبريسور ومن شركة لشركة، فبالتالي مفروض ان انت تراعي الكونسنتريشن دي بتاعتك جوه الكتالوج وانت بتعمل السلكشن بتاعتك، وانت بترص المكن بتاعتك تبقى واخد بالك من حاجة زي كده. ده شكل التشيلرات مرصوص اهي، هنلاقي ان هو لازم يدي مسافة ما بينهم وبين بعض، وما يحطش اي عوائق على حتى المواسير، هتلاقيه رافعها في ليفل عالي شوية بحيث ما تبقاش عائق للهواء بتاعي اللي داخل. وهتلاقي المراوح بتطرد، بتسحب من تحت وبتطرد الهواء بتاعي اللي فوق. طيب السلكشن بتاع الاير كولد تشيلر، بعمل السلكشن بتاعي ازاي؟ اول حاجه ببتدي احدد الليفينج تشيلد ووتر تمبريتشر، درجه الحراره اللي خارجه من الايفابوريتور انا محتاجها ابقى كام. فهنا مثلا هنفترض ان هي 40 فahrenheit مثلا. وتاني حاجه بتحدد الكوندنسر انترنج اير تمبريتشر بتاعتك، درجه الحراره بتاعه الامبيانت بتاعتك. فهنا هنفترض انها مثلا 105 فahrenheit. هنبتدي على ال40 وال105 دي، هنلاقي ده السكادول بتاعتك بالموديلات بتاعتك. هنلاقي عندك الكباستي هي من اول 50 طن لغاية 325 طن. تبتدي تختار انت الموديل المناسب بتاعتك عند درجات الحرارة دي، وهتعرف بتاع الانبوت الكهرباء بتاعتك محتاجها قد ايه. فكده تبقى انت قدرت تحدد ايه اليونت المناسبة بالنسبة